ده حاجات كتير قوي، ولا انت عايزه التيرنينج بوينتس يعني؟ بصي، من قريب كده خسرت حاجه ما كنتش متوقعه ابدا انا اخسرها، يعني حاسه انه حاجات فيا اتغيرت 180 درجه مينلي يعني. زي ايه؟ يعني قربت من ربنا اكتر، بقيت بقى اتشيك كده الحاجات اللي انا بعملها غلط كده يعني. السبب اللي اتغير فيا ان انا بقيت يعني بحاول على قد ما اقدر ما اضيعش اي فرصه، لان انا في حاجه معينه كان نفسي اعملها قوي في حياتي، ولما عديت ان انا اقدر اعملها خلاص ما بقتش قادر اعملها. حسيت بذنب كبير قوي، يعني ان انا لو عايز ارجع بقى بالوقت تاني اغير الحاجه دي وابدا اعملها وكده. فبقيت دايما حاسس ان انا اي حاجه عايز اعملها ما بفكرش مرتين قبل ما اعملها. ايه اللي اتغير فيك وكان ايه السبب؟ من الحاجات اللي اتغيرت فيني الموضوع الاعتماد على نفسي. بعد ما كنت شخص عايش مع أهله، وبعد كده بقيت في غربة عايش لوحدي بقى. فهذه من الحاجات الحلوة اللي تغيرت فيني يعني. بقيت يائس أكتر الحمد لله. السبب البلد. بعد وفاة بابا بقيت اتحمل مسؤولية اكتر يعني. اللي اتغير فيا يعني لما بكبر يعني لا ببقى اهدى يعني. السبب ان انا بحس ان انا بفهم الدنيا اكتر يعني. اتغير فيا وكان ايه السبب؟ حواجبي. النار ولعت فيها، مسكت فيها حرقت لي حواجبي بس الحمد لله يعني بعد زراعة الشعر نتيجة مذهلة. قولي يا جيمي، ايه اللي اتغير فيك وكان ايه السبب؟ قبل راوند الاند ولا بعد راوند الاند؟ عشان انا اتكسرت قوي في الراوند دي والله. لا مفيش حاجه اتغيرت الحمد لله، زي ما احنا يعني بقيت تروماتايزد بس بعد الكليه الحمد لله يعني. اللي اتغير فيا هو بصراحه ما غيرتش حاجه يعني، انا لسه زي ما فيش حاجه اتغيرت. ممكن اللي اتغير والله ما فيش حاجه. اسيستنت الكارير يعني. ممكن اكون كسبت شويه ثقه زياده بس مش اكتر بس. وهي كلها ماشيه بستر ربنا يعني بس يعني. هو الواحد لما يكبر بيتغير حاجات كتير معاه، فأكيد يعني لما بتكبري تتعلمي حاجات كتيرة فلازم تتغير. ما انا لو قلت خطيبة هيبقى محنة قوي بصراحة. لا غير ايه فيك طيب؟ غير ايه فيا؟ خلاني يعني انا كنت حاسة نفسي تافهة شوية، بدأت ابقى شوية يعني responsible كده يعني. بصي، ما كنتش الاول واثقه في نفسي، وبعد كده بقيت واثقه في نفسي اكتر. تحبي تقولي مين الشخص ده؟ لا. هو جورج. نفس السؤال. بصي، انا كان فيها فلو مش حلو، ان انا بكت اوف بيبل بسرعه، او مش باكزرت افورت ان انا اهولد باك. فهو عكسي تماما، هو من التايب اللي بيفاليو فريندشيب قوي وبيكزرت افورت جدا عشان يكيب صحابه دول او الناس whoever around. بس يعني this was a turning point في الفترة آخر سنة مثلا. فانتي بقيتي زيه؟ شوية او بقيت patient اكتر. هما كتير بس ممكن نقول دكتور مختار ناجي الله يرحمه. حاجات كتير بصراحة يعني. هو بالنسبة لنا مش دكتور بس يعني، هو علمنا حاجات كتير قوي يمكن ما تقالش يعني، حاجات اكتر من كده واكبر من كده يعني. الله يرحمه. الحاجه اللي اتغيرت فيا ان انا ابتديت اعبر عن نفسي اكتر، والسبب فيه كان ان انا الناس اللي حواليا كانت بتشجعني ان انا ابقى اكتر حاجه قريبه للشكل اللي انا عايزاه. لا للاحلى يعني، مثلا ان انا صحابي فشبهي، فاهمه؟ فلو احنا مش محتاجين ان احنا ايه يعني سارة مثلا، فاهمة؟ فلو احنا لا احنا مع بعض نفس الطباع ونفس كل حاجة، فقشطة احنا مع بعض للأحسن يعني. بس دي البوينت. لكن محدش بصراحة أثر فيا بالسلب، كله بالإيجابي يعني الحمد لله. لا اللي اتغير فيا مش هقدر أقوله. أي سبب اتغير فيا؟ السبب إن كان في شخص معين كده في حياتي هو اللي خلاني أغير حاجات، هو اللي غير فيها حاجات كتير يعني بقيت أهدى، بفكر بعدنية شوية، العواطف سبتها على جنب. العاطف في اتجاه بس معين، مش في كل حاجة بس. فحاجات تانية كتير بقى ممكن مش في دماغي شوية.
لا التغيير اللي حصل هو لما سافرت بره واتعلمت ان انا كنت اول حاجه اتعلمت اعتمد على نفسي يعني من الاخر واللي هو اللي على العيش لوحدي هي اللي علمتني ده. كنت احط راحتي النفسيه في المقام الاول قبل اي حاجه تانية، والسبب فيه الكليه دي. قبل الكليه كانت ممكن الدراسه وان انا لازم ابقى دايما في الاولى في كل حاجه وكده. في الاول بقى كان الموضوع يعني رهيب. لا دلوقتي بقيت اشوف ان انا بقيت ممكن في الاول كنت اتعب واتبهدل، لا لقيت ان انا نفسي اهم بصراحه دلوقتي الحمد لله. السبب في كده هي الكليه وماما، يعني ماما كانت بتشجعني ان انا اهم من اي حاجه. والله يعني الواحد بيتغير هنا من الكليه دي كتير جامد، بيحاول ان هو يريح نفسه وبيتاقلم مع الوضع، فبيغير من نفسه في حاجات كتير فعلا، يمشي على الطريقه اللي هم عايزينها بيتاقلم معاهم يعني. يمكن دي حاجه مش حلوه قوي انك تتغير، بس لازم تعمل كده وطبعا لما تشتغل بره لازم تعمل كده برضه. بصي هو انا بالنسبه لي يعني انا من ساعه ما اتعينت في الكليه اتغير فيا موضوع الالتزام ده، بقيت ملتزم جدا وكان في مواعيد وسكاشن وكده، فده كان شيء اساسي بالنسبه لي. غير مسؤوليه الطلبه بقى اللي بتتعلم مننا، دي حاجه كبيره قوي ان الواحد يعني بيشيلها على اكتافه كده، ان لازم الطالب ده ياخد معلومه صحيحه عشان لما يديها لحد بعد كده احنا هنشيل مسؤوليتها. دي مسؤوليه كبيره يعني. بس طيب بصي لو هقول على حاجة تهيألي أكتر حاجة face changing كانت ممكن يبقى موقف personal. بصي أعتقد وفاة جدتي كان life twisting بالنسبة لي يعني فاهمة؟ بس يعني ده on a personal level، بس يعني مش بحب أدسكس أوي الموضوع، بس يعني هو ده كل اللي أقدر أقوله لك. غيرت فيا ممكن تصرفاتي، مش عارفه بقيت ممكن ان انا يعني بقيت حذره اكتر. مثلا كنت الاول سبونتينيوس اكتر، لا بقيت حذره اكتر، يعني مش بثق في حد بسرعه. يعني في الاول كنت ممكن عادي ممكن اثق في اي حد، يعني تاني يوم عادي نتكلم. بس فبس يعني لا حاجات كتير يعني حاسه ان انا عقلت شويه. هو كانت مجموعه بشر فجاه واحده كده طلعوا كلهم مبطيين يعني، بس هو مش مجتمعين يعني، هو كان كل واحد لوحده في لمه معينه، بس كلهم عملوا وطوبوا مره واحده يعني. بس طب عملت ايه اللي اتغير فيه؟ نضجت بس. ده الملخص يعني. كبرت يعني فاهم، كنا عندي مبادئ طفوليه وكده وافكار طفوليه، ده يعني نضجت. كان لازم يعني يحصل يعني. بس اكتر حاجه غيرت من شخصيتي بشكل عام يعني في حياتي كانت تجربه ان انا انزل من بلد بره. كنت عايش في البحرين، بعد كده نزلت مصر، فالتجربه دي لوحدها كانت غيرتني حرفيا 180 درجه. ايه اللي اتغير طيب؟ يعني شخصيتي اشتدت شويه، بقيت بعرف الى حد ما، بقيت اجتماعي شويه. حلو. مش عارف ايه بالظبط اللي اتغير، بس لو حاسس ان اوفر اول يعني اتغيرت الاحسن شويه بقيت ريسبونسبل شويه عن افعالي وحاجات كتيره تانية. لا عادي، اللي هو لما بتدخلي جامعه واللي هو بتبقي مور اوبن لناس تانية مختلفه، الواحد بيبتدي يكبر شويه يعني. حاسه ان انا I got matured شويه في كام حاجه كده، كنت ساذجه اكتر من كده في المدرسه. بس اتغير فيا حكمي على الناس، او ان او بمعنى اصح يعني المساحه اللي بديها للناس في حياتي. الاول كان ممكن ادي حد انا بالنسبه له مش حاجه كبيره، اديله مساحه كبيره في حياتي، فبالتالي اتضايق لما الاقي رد فعله على يعني رد فعله غير اللي انا متوقعاه منه. فبدات احط الناس صح شويه في حياتي واديهم المساحه اللي يستاهلوها يعني. انا كنت ضعيفه شويه وكنت مكسوفه شويه، يعني كان في حاجات كلها اللي هو يعني مع نفسي قوي. وبعدين بعد ما خلصت الصراحه التخرج ده فرق معايا قوي، بقيت جريئه جدا وبقيت بتكلم مع كل الناس بجراءه اكتر، وصراحه فرحانه بشخصيتي دلوقتي اكتر بكثير من الاول.